قدمت على التعيين. ايه. زين؟ ترى كملت جاي اريد اطلع، كان يقول تعال تعال تعال، ها؟ ماكو ساعة وشوية. استلم الامر الاداري مالتي. هاي شنو هاي معودين؟ اول ما عينوني على الشهادة مالتي، ها عين اعدادية كان عندي. ايه. رائد فضاء. راتبك ايش قد؟ الاسم ايش قد؟ الاسمي؟ ايه. مليار دولار. مليار دولار؟ ايه غير. يا عمي جايبين ميسي. حامض حلو يوميا 7 بتوقيت بغداد على MBC العراق. رمضان يجمعنا.